بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. تحياتنا لكامل المتابعين أينما كنتم، نحييكم. toujours معكم محمد محوس في هذه الأفعال اللي نديروا بها. واش نقول لكم، راني نحاول بالشيء اللي نقدر عليه، اللي هو أنني نحاول ما زلت مع جمع قفة رمضان للناس اللي ما عندهاش. المهم هذه الكواليس اللي راكم تشوفوا فيها، معناتها لازم تتعب باش دير نتيجة، حتى وكانت صغيرة ولا كبيرة، الله هو اللي يجازينا بها. معناتها تعبنا بزاف باش جبناها. واحد يعيط لك تروح تجيب شوية زبيب، واحد يعيط لك تجيب شوية زيتون، يعيط لك واحد تجيب طوماطيس، يعيط لك واحد تجيب شوية زبده. معناتها باش صورنا هذه الحسبة اللي راهي هنا، حتى الناس اللي وقفوا معنا بالشيء اللي يقدروا عليه، جزاكم الله عنا الف خير. تحياتنا لكم. نروحوا نشوفوا بلا ما نطول عليكم واش فيها القفه. شوفوا معنا خوتي. الاولى تمر، تحتاجوه بزاف في رمضان. فيها ديول، فيها بيدو زيتون، حتى ال confiture خوتي، زيت زوج، فيها صابون، فيها الايزي، الاومو، برقوق بلا ما نساوه حاضر في كل محضر، قهوه، حتى ال jus، السكر هاي هنا فيها زوج سكر، ايزيس، طوماطيس هاي هنا طوماطيس، فيها زبيب، قهوه، sole. معناتها معتبرة بزاف. فيها حتى الخل، وفيها بيدو زيتون راه هنايا، وفيها التمر كما وريت لكم، فيها 10، ها عندي صح، فيها 10 فرينة و10 سميد. هذه يا خاوتي صح تعبنا عليها وطحنا ونضنا. معناتها هي ما لازمش، مانيش مسؤول انا باش نعطيك كامل الناس اللي رسلوا لي. تخيلوا باللي انت اللي رسلت لي في الماسنجر كاين ناس تنتقد فيا لما راك تعطيها وكيفاش، هذيك يحاسبني عليها ربي ان شاء الله، وغادي تشوفوها ان شاء الله. معناتها الناس اللي راهي واقفة معنا ديرنا فينا الثقة الكاملة العمياء، وربي كي سخرنا لهذا الطريق ماشي هكا وصاي. واش نقول لكم اخاوتي، تحياتنا لكم، تحياتنا لكل اللي وقف معنا. انت اللي ترسل لي في الماسنجر خصني قفة، معناتها ال message تاعك راه يجيني في النهار 600 واحد كيما ال message تاعك، باش تحسن عاوني برك. كاين اللي يقول لك ماك ترد عليا وانا اللي نستاهل وتعطيها الناس ما يستاهلوش. كاين اللي عطيت لهم العام اللي فات، سنا ما غاديش يدوا ولا غالب. معناتها نحاول نكفيو في ناس بزاف، في عائلات بزاف. زيدوا اللي راهم يرسلوا لي، معناتها غير زيني يا بركة. انني مازلت مواصل في جمع هذه القفه، ما على باليش شحال راني مصور، l'essentiel راني مانيش محبس حتى نكمل ندخل في رمضان، نقسم هذه ان شاء الله بربي الاسبوع هذا، ومن بعدها الاسبوع الاول في رمضان نبدا نقسم بين باللي يكملوا صوالح. معناتها اللي ما داش المرة هذه ممكن يدير المرة الجاية. هذا اذا وقفوا معنا الناس الخير. انت اللي تشوف في هذا الفيديو معناتها انت المقصود، هذه هي فرصتك للحسنات. ورك في رمضان معناتها الحسنة بعشر اضعافها والله يضاعف لمن يشاء. معناتها اذا انت في الفطر قسمت هذه، معناتها شق التمر شحال راه فيه من حسن، الا قسمتي حبه في الفطر في رمضان كل شق راه بعشر اضعافها، وربي يضاعف لمن يشاء. واش نقول لكم اخوتي، ما ندخلوش في الامور. جزاكم الله عنا الف خير، تحياتنا لكم، وغادي تشوفوا ان شاء الله بربي كيفاش غادي نقسموا هذه القفه وين غادي نعطوها. انا ان شاء الله بربي نخرج بها حتى الناس اللي يستاهلوا في les environs، ماشي اللي ما داوش ما يستاهلوش، لا تستاهلوا، ولكن ربي مازال ما كتبها لكش. كل حاجة في الوقت اللي كتبها ربي مليح. تحياتنا لكم، ولازم لنا شوية دعم، لازم لنا شوية توقفوا معنا، لانني لست بمسؤول ومانيش مجبر على هذا الشيء، ولكن انا متطوع ومبادر. ونشكر كامل الناس اللي هم واقفين معنا، رجال ونساء من بخون عبد القادر. كاين واحد الناس ما نذكر اسماءهم، جزاهم الله عنا الف خير، تحياتنا لهم. اسلام عبد الحميد، ناس بزاف راهي واقفة معنا في السراء وفي الضراء، واللي ما ذكرناهمش معناتها مذكورين عند ربي سبحانه. ربي ينوركم ويجازيكم، واللي باغي يوقف معنا انا ما زلت مواصل وما غاديش نحبسوا رغم الصعاب اللي نمر بها. سلام.